السلام عليكم. بيقول لك يا سيدي، اللجنة الأولمبية قالت للأهلي، وأنا مالي يا لمبي، أنت إيه اللي جابك عندي؟ الحقيقة الأهلي ما كانش عارف يعمل إيه، فعمل إيه؟ قال لك أروح اللجنة الأولمبية أي حاجة يعني، أروح اللجنة الأولمبية وكده كده هتاخد لها أسبوع وقت ولا بتاع، ويرد علينا وإحنا عارفين هيردوا علينا بإيه، وبعد كده نحتاج احتجاج شديد اللهجة. المهم اللجنة الأولمبية قالت له يا ابني الماتش اللي أنت كنت عايز تأجله ده مش مسؤوليتي أصلا، أنا لجنة أولمبية، مش اتحاد كورة ولا رابطة ولا أي حاجة. الاهلي قال ازاي ده في صميم اختصاصاتكم. فالمهم اللجنه الاولمبيه قالت له ايه، وانا مالي يا لمبي، انا مش من هنا. فالاهلي طلع قرارات غريبه شويه، من ضمنها ايه كلمه كده، انا الكلمه اللي هي طلعت موضه الفتره اللي فاتت عارفينها طبعا، اللي هي ايه، الاهلي يقاطع اللجنه الاولمبيه. يعني ايه، مش هتبعت لهم مثلا، يعني لما يجي عيد ميلادهم مش هتروح لهم تزورهم مثلا، مش هتهنيهم براس السنه، ما انا مش فاهم يعني ايه مقاطعه اللجنه الاولمبيه، يعني هتقاطعهم يعني هتوقف النشاط، مش عارف، المهم يعني. وانا هنا مش يعني مش بتجنى على اداره الاهلي، لان اداره الزمالك في فتره من الفترات كانت بتعمل نفس القصه دي، اللي هي اي هبل اي كلام. احنا بننسحب، احنا هننسحب من الدوري، احنا هنخرج، هنروح نلعب في البرازيل مش هنلعب في مصر، اي كلام اي كلام. فكلمه مقاطعه بالنسبه لي، كلمه مقاطعه هي كلمه استخدمت في الفتره اللي فاتت، في ظل طبعا العدوان، الكيان على اخواتنا. فكان كل الناس نفسها تعمل أي حاجة، فظهرت كلمة المقاطعة ومضمون المقاطعة عند الناس. المقاطعة إن أنا عايز أشارك بس بشرط أشارك، طبعا مش كل الناس يعني، بالحد الأدنى اللي هو ما يأذينيش. فمثلا أنا مقاطع، يعني إيه حضرتك يعني أنا مش هشتري شيبسي، ماشي كويس، وإيه تاني؟ مش هشتري كوكاكولا وبيبسي، طب ماشي. على فكرة أنا قبل ما أفتح الكلام بس عشان ما تفهموش غلط، أنا مش عايش في مصر ومقاطع، ومقاطع تقريبا منتجات كتير قوي، ومنتجات يعني ايه، بيوت بتنتج منتجات كتير زي اوني ليفر مثلا، او حتى ماكدونالدز او يعني مش عايز اذكر يعني بالتحديد يعني. فانا مقاطع، انا هقاطع اللي ايه اللي انا اقدر اقطعه. فمثلا تيجي تلاقي الراجل الجميل اللي بيقاطع كيس الشيبسي، وده كويس قاطع كيس شيبسي، فتلاقي في ايده مثلا ماسك علبه سجاير، ايه ده يا معلم اللي انت ماسكه ده؟ لا دي مارلبورو حمراء، مارلبورو الاحمر ده مزاج. طب يا عم ما انت مقاطع، يعني مارلبورو دي امريكي حضرتك، لا معلش ما يعني مارلبورو انت فاهم. بقول لك يا ريس، اصل انا يعني بصراحه المارلبورو دي بالنسبه لي مشكله كبيره يعني، فما ما تتكلمش على المارلبورو. طب حضرتك اللي رايح تشتري تليفون هتشتري ايه؟ لا ايفون، لا ما اصل الايفون ده قصه 1500 دولار يعني مش حاجه يعني. فحضرتك قررت تقاطع الامريكان في ال5 جنيه، في ال10,000 وال20,000 وال50,000، لا ما معلش ما. والامثله كتيره، والامثله كتيره، البنطلون النايك والجزمه النايك والشبشب النايك والشبشب مش عارف ايه اللي انت تجيب اي حاجه عليها براند امريكي، فانت يا حضرتك بتساعد يعني. لو الكونسبت بتاعك ان انت مش عايز تساعد الناس دي، كيس شيبسي يعني انت اذيت نفسك قوي كده ليه يعني؟ سيبك منه كيس الشيبسي ده يعني، فاهم؟ ولا سندوتش الهمبرجر اللي تعبك يعني. فعودة لكلامنا، احنا بنستسهل كل شيء. الاهلي عرف انه غلط، فبيعمل ايه؟ بيعمل بوليكا زي ما قلنا قبل كده في الفيديوهات اللي قبل كده، بيعمل بوليكا زي على فكره انا هنا مش بقول، مش لاني زملكاوي بقول الكلام ده، الكلام ده حصل من الزمالك قبل كده، بس احنا دايما بنقول ان اداره الزمالك دي ادارات يعني اي كلام، مش قد كده. فلما اداره الاهلي دلوقتي بتعمل كده، فواضح ان احنا في مرحله انحطاط كروي غير عادي. ده حتى هتلاحظوه على مستوى المنتخب الوطني. منتخب بيكسب بس بيكسب فرق يعني تعبانه جدا بالعافيه، وما تفهمش هو بيلعب ازاي، يعني انت ما تعرفش هو مين فين، إيه رايح فين جاي ليه يعني، انت ما تفهمش حاجه في المنتخب، فاهم؟ لكن هو بيكسب وهيتاهل لكاس العالم. فطب بس هي المشكله كلها لما تروح بقى عند الناس اللي هي آه، قبل الكاتيجوري اللي احنا هنعمل ايه؟ لا هتتعب، هتتعب لان انت هتقابل الحقيقه المره. زي ما الاهلي النهارده قلقان جدا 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 من الكاس،
يعني ينسحب بالكاس، نفسه ينسحب من الرابطه، فراح حاطط فريق 21 كده ولا 2005 ده. طب وبطوله افريقيا لا، حاجه مقلقه. الهلال السوداني مرعب بالنسبه للاهلي. الاهلي عنده اسماء كبيره جدا مش عاملين فرقه. الاهلي ما عندوش فرقه يلعب بيها، وصرف كتير جدا، واداره الاهلي اصلا مش واخده على التعادل والهزيمه والكلام الفاضي ده. فانا بقول لك بدات تعمل بوليك، بدات تعمل انسحابات، انا قاطع مش عارف ايه، مش هلعب في الكاس، مش هلعب في الدوري، مش هلعب مش عارف ايه. طب وبطوله افريقيا هتعمل فيها ايه؟ الاهلي لو خسر بطوله الدوري، وده وارد جدا يعني، والزمالك يعني ايه، صحي شويه، وانا بتوقع يعني حاجه، بصوا، في كابوس كده على الاهلي. انا متفرج طبعا، انا متفرج زملكاوي، بتمنى ان الكابوس ده يتحقق. ايه الكابوس اللي يتحقق؟ طبعا اهلاويه كتير هيقولوا لا ومش عارف ايه، وبعيد عن شنب، ما عنديش شنب عشان ما حدش يوجع دماغنا يعني. فالكابوس ايه؟ ان الزمالك يحتل المركز الثاني، ودي في ايدينا يعني، في ايدينا، مش لان الزمالك كويس، لان الاهلي وحش قوي، لان الاهلي وحش قوي. تاني حاجه، الاهلي داخل في معمعه افريقيا السوداء، يعني بقى الايه، الاوقات الصعبه. فريق مش متجانس، وفريق بدأ يكرهوا بعض، انت بتاخد كام وده بياخد كام، ده انا كنت ايه، حازم امام ده، انا كان ده كان نمبر 1، ده كان الاسطوره. فبدأت تيجي عليه ناس لا، تخوفه. فبدأت دكة الاهلي تهتز. واحد زي قفشه ملوش مكان، سولية ملوش مكان، احمد الشناوي عنده بعبع. فدكة الاهلي دكة مهتزة. نرجع لأسوأ كوابيس الاهلي، ان الزمالك ياخد المركز الثاني، والاهلي ما ياخدش بطولة افريقيا. انا ما اعرفش فكرتوا فيها، جت في دماغكم، عرفتوا ليه البوليكه دي حاصله والاهلي بيدبدب في الارض؟ لان اسوأ كوابيس الاهلي السيناريو اللي انا بحكيه لحضرتك ده، ان الزمالك يحتل المركز الثاني، والاهلي ما ياخدش بطوله افريقيا. بعد ما صرفت 100 مليار، طبعا انا لما بقول 100 مليار انا قصدي اقول فلوس كتير، لان في واحد ظريف اهلاوي جميل يعني قال لي انت جبت منين 100 مليار دي يا عم؟ والله مش 100 مليار، يعني مش قصدي 100 مليار. 100 مليار ايه؟ اسوأ كوابيس الاهلي اللي بحكيه لك ده. المشكله بتاعتنا في الزمالك ان احنا اي وقت بنقول اصحى عشان ممكن نكسب، لا احنا احنا اللي بننسحب بجد بقى. عندنا ماتش بكره مع سيراميكا كليوباترا، ماتش غلس، ممكن نكسب وممكن نتغلب، مش دي المشكله. احنا لازم نركز قوي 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 قوي، يعني لو السنه دي خرجنا، ودي حاجه غريبه، عيب يعني، عيب تتقال يعني. في اهلاويه كتير يقول لك هو ده اكبر احلامكم ان انتوا تطلعوا تاني دوري؟ اه للاسف الشديد، اكبر احلامنا دلوقتي ان احنا نطلع تاني دوري. بنعدي بفتره مش لذيذه، ما فيهاش نجاحات، فتره، مجلس اداره الزمالك مش قد كده، بعافيه شويه. لعيبه الزمالك بعافيتين. التجديدات والتعاقدات مش ماشيين زي ما احنا عايزين، مفيش فلوس، ومفيش رغبه حتى ان الناس يعني، خد بالك ان مشكله زيزو، هو زيزو دلوقتي بيفكر يجدد ولا ما يجددش يعني، بغض النظر عن الفلوس، مش كلها فلوس يعني. فأتمنى إن السيناريو الصعب اللي الأهلي بيفكر فيه يتحقق. أتمنى إن الزمالك يفوق شوية. الزمالك على فكرة ما عندوش فرقة وحشة قوي يعني، هي المشكلة كلها إن اللعيب يا إما مصاب يا إما مستواه على الأرض. لكن يعني مثلا لو ناصر ماهر بيلعب مع عبد الله السعيد ويرجع لهم أحمد حمدي، أنت عندك أحسن خط نص في مصر. يعني شاء من شاء وأبى من أبى يعني. انا فاكر جوميز لما كان بيلعب بالثلاثه الكويره دول في نص الملعب، كان الناس الاول تقول إيه ده مجنون ده ولا ايه؟ يعني بيلعب بلعيب واحد ارتكاز ومعاه ثلاث لعيبه كويره، طب ما انت كده هتفقد نص الملعب. لا الزمالك كان بعبع السيطره، كان بيعمل 40 50 نقله والفريق اللي قدامه مش فاهم هو بيعمل ايه. حتى مع الاهلي كان بيلعب كده. خلاصة الكلام، هي الليله مش سودة قوي. احنا المفروض نكون مستريحين نفسيا، ما صرفناش كل الفلوس دي. مجلس الإدارة مش في وضع يعني إن الجماهير فوقه بالشكل ده، خلاص مجلس الإدارة كلنا يعني إيه، عارفين إن على الله حكايته يعني. فبنقول إن لعيبة الزمالك تنشف بس الفترة اللي جاية دي. يا ريت ماتش سيراميكا ده يعدي على خير، هو ماتش صعب، والأصعب منه ماتش بيراميدز بعد كده.
ماتشين صعب جدا، لكن عايزين نقول حاجه في ماتش بيراميدز، ان بيراميدز كمان دماغه في افريقيا. يعني بيراميدز يا اخوانا، لو انت عنده 3 منافسات، هو بينافس في كاس مصر وبطوله الدوري تقريبا حاسمها، وبطوله افريقيا منافس قوي جدا جدا للفرق. يا ترى هيبقى تركيزه في كاس مصر؟ ممكن، لكن انا لو منه اركز في بطوله افريقيا، اوروبا، لا، اوروبا، استنى شويه، بطوله افريقيا وبطوله الدوري، ويدينا فرصه يعني ان احنا ايه نتمنظر شويه بكاس مصر اللي احنا في الحقيقه ما يضيف لناش كتير. لكن اهو زي ما تقول في السنه يعني ايه، في 7 سنوات انعجاف يكونوا اي حاجه شويه، اي كلام نقوله للناس ادينا خدنا بطوله. لو طلعنا التاني في الدوري زي ما قلت لك، لو الاهلي ما خدش بطوله افريقيا، لا، العجله تبقى لفت لفه سيئه جدا على الاهلي وعلى جمهوره وعلى مجلس ادارته تحديدا، كابتن محمود الخطيب. انا شايفه عمل كل حاجه بصراحه. يعني انا اتمنى ربع اداره الاهلي. محمود الخطيب عمل كل حاجه عشان يعمل فريق قوي جدا جدا للاهلي. راح لف الدنيا، جاب لعيبه هاي كواليتي، عندهم مدرب. يا اخوانا مدرب الاهلي بياخد 225 الف دولار في السنه، مدرب الزمالك بياخد 70. يعني محمود الخطيب عمل اللي عليه. المشكله كلها ان الاهلي آه، ما جاتش فرقه، في مشاكل كتير في الفريق. اعتقد ان المشكله في الاهلي كلها مشكله دكه، مشكله الناس ما بتحبش بعض. بس والله اعلم، يعني هنشوف الزمالك بكره يعمل ايه. انا مش غاوي فيديوهات قبل ماتش الزمالك، لان بصراحه الزمالك يعني لما بتهتم له بالماتش بيديك على وشك. فخلي الزمالك يلعب بكره ان شاء الله، وبعد الماتش نبقى نتكلم ان شاء الله. تصبحوا على خير.